السلام عليكم اخوتي المتابعين، مرحبا بكم في درس اليوم، حيث اليوم سوف نتعرف على افضل المصادر التي يمكنك من خلالها الحصول او تنزيل سواء خلفيات موسيقيه او مقاطع او عفوا او مؤثرات صوتيه لاستخدامها في عمل المونتاج لمقاطع الفيديو الخاصه بك، خاصه المقاطع التي سوف تقوم برفعها على قناتك على اليوتيوب. فكما نعلم ان اليوتيوب او قوانين اليوتيوب هي جد صارمه في مساله حقوق الطبع والنشر، وخاصه مع المقاطع الصوتيه، فقد يتم اغلاق قناتك بالكامل بسبب فقط استخدام مقطع ولو صغير جدا لسواء خلفيه موسيقيه او تاثير او مؤثر صوتي معين غير مجاني. لذلك احببت ان اشارك معكم اليوم المصادر التي يمكنك من خلالها الحصول على قائمه كبيره من المقاطع الصوتيه او الخلفيات الموسيقيه والتاثيرات الصوتيه التي يمكنك استخدامها بشكل مجاني بدون الخوف من انتهاك حقوق الطبع والنشر. اذا بالنسبه للمصدر الاول وهو من خلال موقع اليوتيوب نفسه، فكما نعلم ان اليوتيوب يقدم ايضا قائمه كبيره جدا من المواقع او عفوا من المقاطع الصوتيه المجانيه التي يمكنك دمجها مع مقاطع الفيديو الخاصه بك، سواء خلفيات موسيقيه او تاثيرات صوتيه. اذا بالنسبه للوصول الى هذه الصفحه فقط نقوم بتسجيل الدخول الى قناتنا على اليوتيوب، ثم نضغط على استوديو مبدعي المحتوى، ثم بعد ذلك نقوم بالضغط على انشاء حتى تظهر لنا هذه القائمه. بالنسبه اذا كانت قناتك غير مفعل عليها او غير مشترك او غير مفعل عليها تحقيق الدخل فلن تظهر لك هذه القسم، عفوا لن يظهر لك هذا القسم. اذا لذلك يجب عليك اولا تحقيق الدخل من القناه، ثم بعد ذلك الضغط على انشاء. اذا كما تلاحظون هنا اخوتي سوف تجد هنا التصنيفات، يعني نوع الموسيقى التي تريدها، مثلا موسيقى كلاسيكيه سينمائيه، موسيقى للاطفال، بوب، روك الى غير ذلك. مثلا سوف نجرب موسيقى سينمائيه على سبيل المثال، مثلا موسيقى تريد من خلالها تصميم انترو معين او مقدمه عفوا او شيء من القبيل. اذا نجرب مثلا هذا المقطع الموسيقي. اذا كما تلاحظون المقطع يصلح او يتوافق مع الانتروهات والمقدمات الى غير ذلك. اذا نجرب مقطع اخر. إذا قبل يعني بالنسبة لتنزيل المقطع معين فقط تقوم بالضغط على هذا السهم وسوف يبدأ مباشرة بتنزيل المقطع على حسابك. ولكن كما تلاحظون هنا سوف بعض المقاطع سوف تجد بجانب هذا الترخيص. هنا هذا الترخيص يعني بأن هذا الترخيص مشروط، مثلا لاستخدام مقطع معين، مثلا هذا المقطع على سبيل المثال في فيديو معين، كما تلاحظون هنا يمكنك استخدام هذه الأغنية وتحقيق الدخل من الفيديو الخاص بك، ولكن يجي عليك ذكر ما يلي في الوصف الفيديو. إذا تقوم بنسخ هذا الفيديو أو عفوا هذا النص، ثم تقوم بإضافتها في وصف الخاص بالفيديو. إذا سوف نرى يعني بالنسبة للأشخاص الذين لا يعرفون وصف الفيديو، على سبيل المثال مثلا لدينا هذا الفيديو قمت بدمج مقطع موسيقي معين يحمل هذه العلامة. إذا تقوم بالذهاب إلى نهاية الوصف، ثم تقوم بإضافة يعني النص الذي قمنا بنسخه في نهاية الوصف كما تلاحظون بهذا الشكل، ثم تقوم بعمل حفظ التغييرات. هذه فقط بالنسبة للخلفيات الموسيقية أو المقاطع الموسيقية التي تحمل هذا الرمز عفوا. إذا بالنسبة للتأثيرات الصوتية نفس الشيء، هنا نقوم بالضغط على التأثيرات الصوتية، ثم اختيار الفئة التي تريد يعني لنوع الفيديو الخاص بك، مثلا حيوانات على سبيل المثال، ثم تقوم بتجربة التأثير الصوتي. إذا بعد ذلك فقط تقوم بالضغط على هذا السهم ثم يبدأ مباشرة بتنزيل المقطع على حاسوبك. إذا سوف نمر إلى المصدر الثاني وهو من خلال موقع ساوند جي. إذا سوف أعود إلى الصفحة الرئيسية فقط. إذا كما تلاحظون إخوتي هنا سوف تلاحظ أن وجود مجموعة من التصنيفات، مثلا باك جراوند ساوندز، بوتون ساوندز إلى غير ذلك. هنا أيضا ميوزك تراكس أو خلفيات موسيقية، مثلا سوف نجرب هذا التصنيف على سبيل المثال. إذا نجرب هذا الموسيقى على سبيل المثال. إذا كما تلاحظون إذا المقطع صوتي أو خلفية موسيقية تصلح للانتروهات أو الخلفيات الموسيقية إلى غير ذلك. إذا بالنسبة لتنزيل هذا المقطع فقط نقوم بضغط MP3 ثم سوف يبدأ بتنزيل المقطع على حاسوبك. إذا سوف نمر إلى الموقع الثاني، موقع في ساوند أكاونت أو عفوا افكتس. إذا كما تلاحظون هنا سوف تلاحظ وجود العديد من المقاطع الصوتية. هنا أيضا سوف تجد بعض التصنيفات، يمكنك اختيار تصنيف معين.
أو سوف تقوم فقط بتجربة يعني المقاطع الصوتية بالكامل. هنا سوف تلاحظ ترقيم الصفحات إلى غير ذلك. مثلا لتنزيل مقطع معين نقوم بالضغط على اسم المقطع، عفوا عفوا. إذا بعد ذلك تقوم بالضغط على الصيغة التي تريد من تنزيل المقطع بها، MP3 مثلا. إذا نقوم بالضغط على MP3 سوف يبدأ مباشرة بتنزيل المقطع على حاسوبك بالضغط على بدء التحميل. ثم هنا سوف نجد موقع آخر، وهو موقع عفوا يعني موقع الفري افكتس أو فري اف اكس عفوا. هنا في الصفحة الرئيسية سوف تجد جميع التصنيفات التي يقدمها الموقع، مثلا انيمالز أو حيوانات، دوغز إلى غير ذلك. وهنا الخلفيات الموسيقية أو عفوا ميوزك تراكس يعني خلفيات موسيقية. إذا نفس الشيء تقوم بتجربة المقطع الموسيقي، ثم تقوم بالضغط على داونلود MP3. هنا للأسف هذا الموقع يطلب منك التسجيل في الموقع حتى تستطيع تنزيل المقاطع الموسيقية واستخدامها في الفيديو الخاص بك بشكل مجاني. إذا فقط نقوم بالضغط على sign up now، ثم هنا تقوم بكتابة الاسم المستخدم، ثم الإيميل وباسورد، إعادة كتابة الباسورد مرة أخرى. ثم هنا إعادة كتابة هذا الرمز الذي يظهر في هذه الصورة، ثم تقوم بالموافقة على الشروط وتضغط هنا على أساس تسجيل الحساب في الموقع. ثم بعد ذلك سوف تستطيع تنزيل المقاطع بشكل مجاني على حاسوبك. إذا شكرا لكم إخوتي على المتابعة. أتمنى أن يكون هذا الدرس قد نال إعجاب الجميع. لا تنسوا دائما بزيارتنا على موقع شروحات.com للمزيد من الدروس والشروحات في عالم الإنترنت والكمبيوتر. ثم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب.